يا من تحل بذكره عقد النوائب والشدائد، يا من إليه المشتكى، يا من إليه المشتكى وإليه أمر الخلق عائد، يا حي يا قيوم يا صمدا تنزه عن مضاد. أنت الرقيب على العباد وأنت في الملكوت واحد، فرج بحولك كربتي يا من له حسن العوائد، فخفي لطفك يستعان به على الزمن المعاند. أنت الميسر والمسبب والمسهل والمساعد، فامنن بنصرك عاجلا فضلا على كيد الحواسد. هذه يدي وبشدتي قد جئت يا رباه قاصد، فلكم إلهي قد شهدت لفيض لطفك منا.